Bonjour, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on va commencer un nouveau module, c'est l'analyse financière ou on peut aussi le nommer le diagnostic financier. Alors, أول حاجة ملي كنقراو العنوان ديالنا l'analyse financière يعني شنو كنفهمو لابد نفهمو شي حاجة أخرى عمرنا ما قرينا هاد الموديول كنفهمو أننا نديرو واحد لاناليز لما نديرو هاد لاناليز غادي نديروها بيان سور لونتربريز للشركة نديرو لها واحد التحليل كي داير هاد التحليل هو واحد التحليل مادي اناليز فينانسيير غنقولوا علاش نديرو الشركة واحد التحليل ضروري اي انتربريز خصها دير واحد لاناليز فينانسيير علاش باش تشوف واش الي رونطابل واش لاكتيفيتي ديالها رونطابل يعني مربحة واش راها سولفابل شنو هي رونطابل شنو هي سولفابل رونطابل قلنا هي واش نشوفوا لاكتيفيتي ديال لونتربريز واش راها زعما راها في الطريق مزيانه ولا في الطريق خايبه يعني واش غادا الربح ولا غادا الخسران الاخرى سولفابل قلنا سولفابل شنو هي سولفابل يعني واش الشركه قاده تخلص لي ديت ديالها يعني الديون ديالها في اي وقيته يمكن لها تخلصهم يعني كنديروا وكاينين اناليز انترن وكاينه اناليز اكسترن شنو كنعنيو باناليز انترن هي يعني كديرها الشركه لداخل يعني كاينين يعني كاينين وحدين تيكونوا مكلفين هما اللي كيديروا لنا هاد الاناليز في الشركه لداخل بحال شكون هما كاينين لي زاكسيونير يعني باش كيشوفوا الشركه شنو واش راها كتربح يعني شنو الربح اللي غادي يبقاو يربحوا واش مزيان ولا لا شكون اللي يمكن لهم ثاني واحد اخرين يديروا في الشركه لي سالاريي باش يشوفوا يعني يطمئنوا على يعني يطمئنوا على الخدمه ديالهم واش راهم يبقاو يعني خدامين الشركه راه غادا مزيان ولا تمشي دير فايت يجرب عليهم وكاينه اون اناليز اكسترن يعني كاين تيديروها شي وحدين برا على لونتربريز بحالاش بحال لا بنك يعني ملي تمشي لونتربريز تشد واحد لومبران من لا بنك ماشي كتجيو كتعطيها لهم خصها دير واحد لاناليز فينانسيير يعني تشوف الشركه واش كاين ليكيليبر واش عندها واحد ليكيليبر فينانسيير هادشي كامل كنديروه في هاد لو موديول ديال لاناليز فينانسيير الوغ اول حاجه خصنا نعرفو شنو خصنا نديرو اناليزي لو بيلان يعني شنو هاد لاناليز فينانسيير الا بغينا نديرو هاد لاناليز قلنا انترن و اكسترن هادو اللي كيبغيو يديروا لاناليز علاش يعني علاش كيعتمدوا على لي زيتا سانتيز كاينين دي زيتا سانتيز هما اللي كنخدموا عليهم باش كنشوفوا واش لونتربريز الي ايكيليبري واش الي رونطابل الي سولفابل الوغ شنو هما هاد لي زيتا سانتيز كاين لو بيلان يعني هو اللي غادي نشوفو في الاول اناليزي لو بيلان وعلا كنعتمدوا على لو بيلان كونطابل هنا غادي نرجعوا لا كونطابيليتي جينيرال شنو غادي نشوفو في اناليزي لو بيلان عندنا دو بيلان كاين لو بيلان فونكسيونيل لو بيلان فينانسيير هادو بجوج غادي نشوفوهم هادو بجوج شنو كيمكنونا permet de juger l'équilibre financier de l'entreprise كيمكننا نعرفو واش l'entreprise elle est équilibrée ou non ثاني حاجه شنو غادي نشوفو état de solde de gestion هذا براسو راه c'est un état de synthèse هنا شنو غادي نشوفو فيه نشوفو الكاف شنو هو الكاف هو capacité d'autofinancement يعني نشوفو l'entreprise واش il est rentable ou non وفيه جوج ديال الطرق كاينه additive وكاينه soustractive هادشي permet d'apprécier l'activité et la rentabilité de l'entreprise هذا الكاف المهم هاد l'état de solde et de gestion كيمكننا باش نعرفو la rentabilité de l'entreprise puis غادي نشوفو les ratios نشوفو le tableau de financement هادشي كامل غادي نشوفو دابا قلنا باش نديرو l'analyse financière خصنا نعتمدو على واحد لي زيتات سانتيز parmi هاد لي زيتات سانتيز هو لو بيلان alors في لي زيكزارسيس تيقولوا لنا عندنا واش يا اما لو بيلان فونكسيونيل كنخدموا به يا اما لو بيلان فينانسيير دابا غادي نخدموا باش بلو بيلان فونكسيونيل غنبداو به هو الاول عاد موراها ندوزو لو بيلان فينانسيير الوغ اول حاجه خصنا نعرفو هي واحد لا ديفينيسيون ديال لو بيلان فونكسيونيل باش الا تحطاتنا في ليكزامان في البارتي تيوري نكونوا عارفينها Le bilan fonctionnel est un bilan dans lequel les emplois et les ressources sont établis par fonction. Le bilan fonctionnel est dit fonctionnel lorsque les éléments d'actifs et passifs sont classés d'après leurs fonctions. Financement, investissement, exploitation. حنا كنعرفوا شنو هما لي 3 cycles ديال l'entreprise كاين cycle de financement, cycle d'investissement, cycle d'exploitation. Le cycle de financement شنو هو
هو le financement permanent. Cycle d'investissement هو l'actif immobilisé يعني les investissements ديالنا فين انفستينا هاد الفلوس اللي عندنا هنا. Le cycle d'exploitation هو l'actif circulant أي حاجة moins d'un an. Financement plus d'un an, exploitation moins d'un an. دابا شنو خصنا نعرفو آخر؟ خصنا نعرفو لا بريزونطاسيون ديال لو بيلون فونكسيونيل كوندونسي. علاش تنقولوا له كوندونسي؟ يعني مختصر. هو هذا بحال لو بيلون كونطابل العادي. هنا لاكتيف ايموبيليزي ولا كنسميوها لي زانفستيسمون. اكتيف سيركولون تريزوري اكتيف، فينانسمون بيرمانون، باسيف سيركولون، تريزوري باسيف. هاد لي مونطون دابا من بعد نشوفوا شنو غادي نبقاو نديرو فيهم. صافي هنا البورسونتاج هذا ماشي ضروري ديروه الا عطاوه لكم في لي زيكزارسيس تيقولك خدموه بار فالور اي بار بورسونتاج يعني بالنسب. كنزيدو هاد الكولون هادي. دابا من بعد خصنا نعرفو لا ريلاسيون دو ليكيليبر فينانسيير. خصنا ضروري باش نعرفو ليكيليبر فينانسيير نعرفو واحد لي 3 زاغريغا. الاولى شنو هي؟ فون دو رولمون. شنو هو الفينانسمون بيرمانون. هذا كنقصو منه لاكتيف ايموبيليزي. هنا عندنا 3 د الحالات، يا اما كيخرج اكثر من واحد، يا اما اقل من واحد، يا اما ايغال ا زيرو. الا خرج اكثر من واحد شنو كيعني؟ يعني من نقص هذا من هذا يخرج لي اكثر من واحد، يعني راه شاط لنا واحد المبلغ من فينانسينا هاد لي زانفستيسمون ديالنا، بقى لنا واحد المبلغ. داك المبلغ اللي بقى لنا يا اما كنفينانسيو به لاكتيف سيركولون، يا اما كنحطوه في لا تريزوري ديالنا اكتيف. خرج لنا دابا قل من واحد داك لو فون دو رولمون. شنو كيعني؟ يعني راه عندنا واحد لو بوزوان، لونتربريز عندها واحد لو بوزوان، يعني داك الفينانسمون ديالنا راه ما قديناش نفينانسيو به لي زانفستيسمون بلوتو لاكتيف ايموبيليزي، ما قديناش نفينانسيو به، يعني عندنا واحد لو بوزوان. خرج ايغال ا زيرو، يعني راه ما عندنا لا بوزوان، ما عندنا ما يعني ما شاط ما بقى، جبنا داكشي نيشان. دابا الثانيه بي اف جي لو besoin de financement global هو l'actif circulant moins passif circulant. كنشدو هذا خصنا نقصوه من الباسيف سيركولون. عندنا عاوتاني لا تريزوري نيت هي تريزوري اكتيف موان تريزوري باسيف، ولا كنديرو لو فون دو رولمون هذا كنقصو منه لو besoin de financement global. دابا شنو غادي نشوفو اخر من هادشي كامل غادي نديروه في لي زيكزارسيس وغادي نفهموه. دابا غتقولوا هادشي كامل عرفناه، شنو من بعد شنو كاين؟ باش ندوزو كيفاش غادي نخدمو هذا لو بيلون فونكسيونيل خصنا نعتمدوا على شي حاجه. شنو كيعطيونا في لي زيكزارسيس؟ ديما خصنا ندوزو من البيلون كونطابل. لا باز ديالنا هي البيلون كونطابل، كيف البيلون فينانسيير بحال البيلون فونكسيونيل، ديما لا باز كتكون هو البيلون كونطابل. الوغ شنو تيقولوا تما؟ Pour passer du bilan comptable au bilan fonctionnel, on doit faire des reclassements ou des retraitements. يعني باش ندوزو من البيلون كونطابل البيلون فونكسيونيل خصنا نديرو واحد لي روتريتمون، نحيدو ولا نزيدو ولا نديرو دي روكلاسمون. نعرفو شنو هما هاد لي روتريتمون وهاد لي روكلاسمون. كاينين دي روتريتمون كنديروهم في البيلون فونكسيونيل وما كنديروهمش في البيلون فينانسيير باش ما نخلطوش يعني الامور. دابا غادي نهضروا على البيلون فونكسيونيل ومن بعد نشوفوا اللي كنديرو في البيلون فينانسيير. هاد لي 4 بلا ما كيقولوهم لنا خصنا نديروهم، يعني اون فوا نشوفوهم عاطينهم لنا في البيلون كونطابل ولا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير ديال ليكزارسيس خصنا نديرو لهم لي روتريتمون. الاولى شنو هي؟ لا سوبريسيون دي بريم دو رومبورسمون دي اوبليغاسيون. هاد الكونط فين تيكون في لا كلاس 2 في ليموبيليزاسيون اون نون فالور. هذا هي كنشوفو الا عطاوه لنا في البيلون خصنا نديرو له واحد الروتريتمون. حنا غادي نشوفو شنو هو. ثاني la suppression des écarts de conversion actifs et passifs. ثالثة les engagements hors bilan. شنو كنعنيو بلي زونغاجمون hors bilan؟ يعني ما تيكونوش هادو كاع في البيلون، هادو كيعطيوهم لنا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير في ليكزارسيس، يا اما يعطيهم لك يا اما ما عطاهملكش. ما عطاكش ما غادي ديري حتى روتريتمون، عطاهم لك غادي نشوفوا واحد الروتريتمون شنو كنديرو. تيل لي زونغاجمون دو كريدي باي، بحال هكا هما الكريدي باي. الرابعة les éléments de l'actif devront être pris en leur valeur brute. هادي علاش هانتوما شفتو سطرت على بروت تنأكد عليها. في البيلون فونكسيونيل كناخدو لي مونطون بروت، في البيلون فينانسيير كناخدو لي مونطون نيت. غتقولوا بروت نيت منين كنجيبو هادو؟ في ليكزارسيس مي كيعطيونا لو بيلون كونطابل راه ما كيعطيوهناش هكا.
كيعطيوه هكا، كيعطيوه هنا لاكتيف، كيعطيه هنا البروت، واحد الكولون فيها البروت، هنا لي زامورتيسمون بروفيزيون، واحد الكولون هنا كتكون فيها النت. عاد كندوزو للباسيف من بعد. في البيلون فونكسيونيل ملي نبغيو نخدمو تناخدو هاد لي مونطون بروت، ومين نبغيو نخدمو لو بيلون فينانسيير نمشيو ناخدو لي مونطون نت. هذا هو الفرق. دابا عرفنا هاد لي 4 روتريتمون، احنا نشوفو دابا خصنا نعرفو لا بريزونطاسيون دو طابلو دو روتريتمون. كي غادي نديرو لهاد لو طابلو دابا هاهما عطاونا واحد لو بيلون كونطابل، قالوا لنا ديروا واحد لو بيلون فونكسيونيل كوندونسي. خصنا بعدا نديرو لي روتريتمون. فين كنديروهم؟ كنديروهم في واحد لو طابلو، لو طابلو دو روتريتمون هو هذا. تيكون عندنا l'actif immobilisé, l'actif circulant, trésorerie active, capitaux propres, dette de financement. هنا لاحظتوا الفينانسمون بيرمانون فرقناها لجوج، الكابيتو بروبر بوحدها والديت دو فينانسمون بوحدها. هاد ديت دو فينانسمون يمكننا نسميوها تا ديت ا لون تيرم. هنا باسيف سيركولون يمكننا نسميوها ديت ا كور تيرم هي تريزوري باسيف كيوليو في كولون وحده. في لي زيكزارسيس غنبداو نخدمو هكا بديت ا لون تيرم ديت ا كور تيرم. هنايا باش نشرح لكم. موراها كنديرو هنا لي توتال دو بيلون كونطابل. من كنجيبو هاد لي سوم هادو اللي درت هنا هنا بحال هكا هو عندنا. هذا هو البيلون كونطابل ديالنا اللي غنخدمو عليه. شنو كنديرو؟ قلنا بحال هكا هذا هو البيلون كونطابل اللي عطاونا في ليكزارسيس. حنا شنو كنشدو البروت بحال هكا نقسمو. هذا هو هنا هذا هو البروت ياك، وهنا تتكون لامورتيسمون، هنا كيكون لو نيت. حنا في الفونكسيونيل كنخدمو بهاد لا كولون بروت، ومين نديرو بيلون فينانسيير غنخدمو بهذا لو نيت. دابا هنايا قلنا خصنا نشدو لي توتال ديال بيلون كونطابل بحال هكا تما لاكتيف ايموبيليزي. غنشدو التوتال ديال هادو كاملين اللي هنا في لاكتيف، هادو زائد هذا زائد هذا كنجمعهم كنحطهم تما. عاوتاني لاكتيف سيركولون هكاك تريزوري اكتيف، عاوتاني هنا عاوتاني هنا وعاوتاني هنا، هادو كاملين كنجمعوهم وكنحطوهم هنايا في هاد لي طوطو. هادو كاملين كنجمعو هادوك وكنحطوهم. دابا موراها اول وحده الا كانوا عطاوها لنا في البيلون بحال كنلقاو بريم دو رومبورسمون غنكتبوها هنايا ونشدو المونطون ديالها كنقصو من لاكتيف ايموبيليزي. كندير ناقص ونحط المونطون هنا، عاوتاني نجي الكابيتو بروبر ندير ناقص ونحطها هنايا. يعني كي نقصتها هنا خصني نقصها هنا باش في الاخر نلقى ليكيليبر بين لاكتيف وبين الباسيف. تاني حاجه كنديرو هي توتال دي زامورتيسمون اي بروفيزيون. كنمشيو لو بيلون ديالنا هذا في هاد لا كولون هادي ديال امورتيسمون اي بروفيزيون، كنشدو هاد لي مونطون كاملين ديال لي زامورتيسمون اي لي بروفيزيون. شنو كنديرو لهم؟ كنشدوهم كنديرو لهم تنمشيو للكابيتال وكنديرو بلس وكنكتبوهم ياك. شنو عاوتاني كنجيو immobilisation acquise en crédit bail. هادو هنا كيعطيوها لنا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. شنو تيقولوا لنا؟ تيعطيونا بحال هكا شرينا واحد الماتيريال بشحال بواحد لا فالور دونطري د 200 بحال هكا 200 الف، جلسات لنا لا دوغي دو في 5 سنين. حنا شنو كنديرو؟ كنجيو لاكتيف ايموبيليزي كنديرو لا فالور دونطري زائد تنزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي بحال كوا كتولي لنا باغمي لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا في لونتربريز. كنجيو الكابيتو بروبر هاد لا فالور كنجيو هنا كنقسموها. لما كنقسموها كابيتو بروبر تيدخل فيها الكومول دامورتيسمون. شنو كيتبقى لنا؟ كتبقى لنا لا في ان ا. الا لقينا الكومول دامورتيسمون غتسهل لا في ان ا هي لا فالور دونطري موان الكومول دامورتيسمون غادي تعطينا في ان ا. موراها عندنا لي زيكار دو كونفيرسيون. الا عطاوهم لنا كنشدو المونطون نقصوهم لاكتيف ايموبيليزي والكابيتو بروبر. هاد لي زيكار دو كونفيرسيون راه كاينين تيكونوا يا اما في لاكتيف ايموبيليزي يا اما في لاكتيف سيركولون، يا اما بلس دان نو يا اما موان دان نو. كانوا بلس دان نو نقصهم من هنا، كانوا موان دان نو غادي نقصهم من هنا، وبيان سور خصهم يتنقصوا تعمل كابيتو بروبر باش في الاخر تخرج لنا ليكيليبر. صافي في الاخر كنبقى نشد هاد المونطون نقص زائد ناقص وحنا غاديين حتى تلقاو هاد لي مونطون الاخر. قلنا هاد لي توتال اللي عندنا هنايا هما اللي كنديروهم فين؟ في لو بيلون ديالنا. كنشدو كل وحده لاكتيف ايموبيليزي شحال خرجنا في الاخر كنديروه هنا عاوتاني هنا عاوتاني هنا وحنايا غاديين. دابا صافي تنكونوا كملنا، يعني شدينا لا باز ديال لو بيلون فونكسيونيل. بقاونا هي دي زيكزارسيس. لا فيديو الجايه ان شاء الله نديرو واحد ليكزارسيس في لو بيلون فونكسيونيل وموراها ندوزو نيشان لو بيلون فينانسيير.
J'espère que يعني يعني قدرت نشرح لكم le bilan fonctionnel. Et merci pour votre attention. Merci de partager la vidéo avec vos collègues. Merci.